طابت، يعني شفتوني ما كثرتلهاش même pas الماء باش تحتفظ بكمية تاع الماء قليله. وفتت هذاك البط نتاعي وراني زدته على الجزر، ومن بعد زدت عليه هذاك المرق نتاعو. وهنايا زدت شوية تاع la crème fraîche، وزدت عليه هنا شوفوا الفرماج اللي عندكم تزيدوا تحطوه، تشوفوا تجي واحد البنه هايلة ما عندي ما نقول لكم. راني ديت قطع تاع الفرماج زدتهم، وزدت فرماج مبشور هذا تاع البيتزا. شو déjà بدات تتعلك معايا، شو تجي واحد البنه صراحة رائعة. ويجي الطاكوس نتاعنا يجي من الداخل مشمخ، يعيا ويجي ما ينشفش، يقعد مشمخ من الداخل ويجي بنين بنين. هنا غادي نخليه يغلي، وهنا غادي نزيد له الجبن تاع الهامبورغر هذاك ثاني يزيد يعطيه واحد التعليكه شاب. انا هذاك ما بغيتش.